مكناش نتخيل إنه طقم أطباق يكون سبب في إن الفرح يتلغي، ولا نيش كبير ولا نيش صغير ولا خناقة على القايمة يعني. كنا الصبح والشمس لسه طالعة، وهناء واقفة في المطبخ بتعمل الفطار، وصوت طرقعة الطعمية في الزيت كان مالي المكان. سلمى بنتها دخلت عليها المطبخ وهي وشها مخطوف كده، وقالت لها بصوت واطي: يا ماما، يحيى هيكلم بابا النهاردة في التليفون عشان يحدد معاه ميعاد. تفتكري بابا هيوافق يا ماما؟ هناء مامتها سابت اللي في ايدها وقالت لها: يا بنتي انت عارفة ابوكي دماغه ناشفة وما بيحبش حد يفرض عليه حاجة، خصوصا ان يحيى لسه بيبدأ حياته. دخلت سلمى اوضتها وهي زعلانة، وعلى الغدا كلهم اتجمعوا على السفرة، وعم محمود كان عايز مية، وسلمى نولته المية وايدها بترتعش. واول ما الموضوع اتفتح، عم محمود ساب المعلقة من ايده وبصلها بصة خلت الكل يبقى ساكت. قال لها بحدة كده: يحيى مين يا سلمى اللي لسه بيدور على شقة؟ انا بنتي ما تتجوزش واحد لسه بيقول يا هادي. الرفض قاطع، ومش عاوز منها ده في الموضوع. سلمى وشها احمر من الاحراج قدام اخواتها، وقامت من على السفرة وهي بتحاول تخبي دموعها، ودخلت اوضتها وقررت ان هي ما تخرجش منها. ومرت الأيام وسلمى بتتعامل مع باباها بالرسميات. كان لما يطلب شاي كانت بتعمله الشاي وتعمله مظبوط وتوديه لحد المكتب من غير ولا كلمة. عم محمود بدأ يحس بفرق في البيت كده بقى كئيب ومن غير ضحكة سلمى في اليوم. يحيى عمل موقف غير كل الحسابات. عم محمود تعب فجأة بالليل، ويحيى كان أول واحد موجود تحت البيت بعربيته، وشاله ووداه المستشفى، وفضل صاحي طول الليل يطمن عليه من غير ما يحسسه ان بيعمل كده عشان سلمى. بعد ما عم محمود رجع البيت، بدأ ان هو يقول لسلمى: انتي زعلانة مني؟ وبدأ يشوفها كده وهي داخلة عليه بالصينية، ويقول لها: بصي، انا ما كانش قصدي ان انا ازعلك والله، انا كنت واخد فكرة تانية عن يحيى ده، بس يحيى ده طلع راجل بجد، والموقف هو اللي بين معدن الناس، مش بالشقق ولا بالعفش. قوليله يجي النهاردة يشرب معانا الشاي. سلمى ما كانتش متوقعة ولا مصدقة اللي هي سامعاه، والفرحة ما كانتش سايعاها، والبيت كله اتقلب زراغيط واتقلب فرحة بسبب الكلمة ديت. بس بعد الموافقة البيت اتقلب لخلية نحل. بس الحلو ما بيكملش، بدأت المشاكل تظهر من أول نزولة. نزلوا عشان خاطر يجهزوا لسلمى. والدة يحيى الست أم يحيى كان ليها ذوق قديم شوية، ومصممة ان سلمى لازم تجيب نيش كبير خالص ياخد نص الصالة، وسلمى عاوزة البيت مودرن وهادي. هنا بدأت أول مشكلة. أم يحيى قالت بكلمة ناشفة كده: احنا ما عندناش بنات، ما تجيبش نيش يا هناء، دي الأصول. سلمى اتأثرت جدا وحست ان يحيى مش واقف في صفها لما قال: يا سلمى مشي الأمور، مش حتة خشب هي اللي هتعطلنا. المشكلة التانية كانت القايمة. عم محمود بصفته أب خايف على بنته طلب طلبات يحيى شايفها ان هي مبالغ فيها. حصلت قعدة رجالة والجو كان مشحون جدا. عم محمود قال: انا بشتري راجل بس لازم اضمن حق بنتي. يحيى حس بالاحراج وبص لسلمى كده بصة عتاب كلها: يعني انت السبب في الموضوع. والاتنين فضلوا اسبوع ما بيكلموش بعض، وكانت الرواية مهددة ان هي تنتهي قبل ما تبتدي اصلا. يوم فرش الشقة وده كان يوم عالمي، القرايب كلهم متجمعين والكل بيدي رأيه. خالة سلمى شايفة ان الستاير لونها غامق، وعمة يحيى شايفة ان السجاد صغير. في وسط الزحمة دي كلها، طقم العشاء اللي سلمى كانت شارياه وغالي غالي عليها جدا وقع اتكسر منه نص الأطباق. بس زحمة الناس في المطبخ هي اللي سببت الموضوع ده. سلمى قعدت في الأرض وعيطت وحست إن كل حاجة بتبوظ. ويحيى هنا بدأ إن هو يزهق وساب الناس دي كلها ودخل لها المطبخ وقال: فداك الطقم، فداك ألف طقم، المهم احنا مع بعض في البيت. والكلمة دي كانت هي اللي رجعت الروح لكل حاجة. رغم كل الخناقات على العفش وعلى القايمة وعلى النيش، جت ليلة الحنة، البنات متجمعين وصوت الأغاني مالي البيت، وسلمى وهي قاعدة وسط صحابها بكت وهي بتبص لأمها هناء اللي هي تعبت معاها في كل حتة قماش اشترتها وفي كل حاجة جابتها لبيتها. كان في شعور مختلط بين الخوف من المسؤولية الجديدة والحب اللي انتصر في الآخر على كل المشاكل اللي حصلت ديت. قولولنا بقى انتوا في مشاكل حصلت معاكوا على النيش وعلى القايمة ولا لأ؟ اللي حصل معاه مشاكل يكتب لنا في الكومنتات كده. وأخيرا جات ليلة العمر، يوم الفرح. القاعة كانت منورة، وسلمى كانت طالعة زي القمر في فستانها الأبيض وسط الرقص والزغاريد. يحيى مسك الميكروفون وطلب من الكل يسكت. سلمى كانت خايفة يكون في مشكلة تانية، بس يحيى فاجئها وفاجئ الكل.
طلع من جيبه علبة قطيفة صغيرة وقال قدام الناس كلها سلمى استحملت كتير عشان نكون مع بعض، والنهاردة انا مش بس بهديها الشبكة، انا بهديها عمرة ليها ولوالدتها، عشان هي دي اللي تعبت بجد وشالت همنا وشالت هم كل خناقة ما بينا. القاعة كلها اللي تسقف ليحيى وهناء. ام سلمى بكت من الفرحة، واللحظة دي مسحت كل تعب النيش والقايمة والزعيق والخناق وكل الكلام ده. بعد الفرح بشهر سلمى قعدت مع يحيى وبدأوا يفكروا في اللي حصل. سلمى اتعلمت درس غالي جدا، ان الحما مش عدوة، بس هي بتبقى خايفة على ابنها او عايزة تفتخر قدام الناس. سلمى بدأت تتعامل مع ام يحيى بذكاء، بقت هي اللي تروح تسألها ايه رأيك يا ماما في الأكلة دي، او اجيب الستاير دي منين، او اعمل كذا ازاي، او البس ده ولا اشوف حاجة تانية. لما ام يحيى حست بتقدير سلمى ليها، هي اللي بدأت تدافع عنها وتقول سلمى دي بنتي اللي ما خلفتهاش. الحب يا جماعة لوحده مش كفاية، الصبر والكلمة الحلوة والتقدير وتقدير الأهل من الناحيتين هما اللي بيخلوا البيت يعمر. اكتبوا لنا بقى في التعليقات الخناقات اللي حصلت ما بينكم، واستنظروا بقى ان شاء الله القصة الجاية، وقولوا لي القصة دي عجبتكم ولا لا. اوعوا تنسوا تحطوا لايك للفيديو ده وتشتركوا في القناة، هستنى تعليقاتكم.